مازال واحدة مع هاد الزربيه. بحال اللي عنده الولاد، كل نهار كتوسخ. اجي عندي لك الحل، غير ب 100 درهم المتر عند السجاد الشرفاء، غتلقى عندهم كاع داكشي اللي بغيتي، موديلات واللوانات وحتى العبارات. شحال دايرة المتر؟ 180 درهم المتر، دايرين لهم 100 درهم، ديالها جوج على 4 كتجيب 800 درهم. 800 درهم. شوفوا تبارك الله الزربيه قداش، اللهم بارك ما شاء الله. انا واخا جاية على الباج عينيا كيتقرقشوا ليا مع الكرونه. هي 100 درهم. 180 درهم. 100 درهم المتر. الزواقه هذه حتى هي كانت ب 230 درهم، وعندنا الناس بزاف السمية ديالها زمرد، دابا درنا ليها حتى هي 100 درهم. هذا اللي عنده شي صالون صغير فيه متر و60 على 3 غياخذوا قل من 500 درهم، 460 درهم. mais زربيه قل من 500 درهم، كيفاش دايرة واعرة. 100 سنتيم على 3. شحال؟ حتى هو 100 درهم المتر. نعاس تبيعوه ب 600 550، دابا ب 260 درهم. ثلاثة د البياسات فيها، هذه كبيرة ومعاها جوج صغار ديالها اللي كيجيو في الجنب. 260. ثلاثة، كاينه الكبيرة فيها 80 على متر ونص ومعاهم اللي ما الصغار استغلش ديالهم هاد الفرصة راه 60 على متر و20. ما دار والو. عبارات عندك. كاين هنايا موديلات اللي فيهم غير بياسه، يعني اللي جا الاول هو اللي غياخذها. bon la qualité ديالهم خطيره. 80 درهم جمله، ولينا كنبيعوها هنا ب 100 درهم حيت بقات لينا يا اما بياسه ولا جوج في واحد العبار، يعني ما كناش نبقاو حاطينها في المحلات اخرين، جمعناهم هنايا باش نديرو لكم كامل. محل ديال البرومو ابتداء من 100 درهم للمتر، كتاخدي ال bonne qualité في الزربيه، القياس اللي بغيتي، اللون اللي بغيتي، وكل صالون ديال ال séjour وحتى ديال بيوت النعاس. باع في السوق 400 درهم، باقا موجودين في الاسواق هادو ب 400 درهم، حنا دابا درنا لهم 260 درهم بثلاثه. la qualité ديال الزربيه كيفاش؟ الناس اللي باغيين شي حاجة couloir حتى هما موجودين عندنا في المحل، عندنا فيها ال beige بال gold وعندنا ال beige بال beige. هذا فيه متر على 5، شوف تبارك الله قداش. هذا normalement 900 درهم، 950، دابا ب 500 درهم كامل. دوخني الثمن اللي عنده، ما غادي تلقاو حتى شي محل في سلا الثمن وبهاد الجودة وبهاد ال qualité. ابتداء من اليوم ان شاء الله، بالنسبة للافتتاح راه كاين نهار السبت والاحد ان شاء الله. مرحبا والف مرحبا. عندهم وليداتهم بحالي ودائما كيكرفصوا لهم الزربيه، tapis كيغطي لك الزربيه كاملة، 300 درهم اختي، غتهني من التصبير. بزاف ديال الفروع عندهم، محل في تماره، في قنيطره، وكاينين جوج في سلا، والمحل اللي فيه البرومو غادي تلقاوه في سلا حي الرحمه. غنخلي لكم هنا النمرة ديالهم، تواصلوا معاهم ومرحبا بكم والف مرحبا.